أفادت سلطة المياه في إسرائيل أن منسوب المياه في بحيرة طابرية سجل مزيداً من الارتفاع إثر تدفق كميات من المياه من المناطق المجاورة لطابرية إلى البحيرة ووفقاً للمعطيات التي نشرتها فإن منسوب البحيرة ارتفع نصف سنتيمتر واحد وأشارت أيضاً سلطة المياه إلى أنه منذ مطلع موسم الشتاء الأخير ارتفع منسوب المياه في بحيرة طابرية بمترين وثمانية وتسعين سنتيمتراً فيما ينقص البحيرة اثني عشر سنتيمتراً لامتلائها بشكل كاملاً وتأمل سلطة المياه عن هطول المزيد من الأمطار في اليومين المقبلين من أجل أن تصب في بحيرة طابرية وأن تمتلئ تماماً اشتركوا في القناة